الحمد لله جعل حب الأوطان من الفطرة وربط القلوب بها وجعل الدفاع عنها من أعظم القربات. والحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة دولة باكستان وأكرمنا فيها بالأمن والأمان وجعل الأرض مستقرا لنا وميدانا للسعي والعبادة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أحب وطنه مكة حبا شديدا. والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إليك ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت. صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، إن الوطن نعمة عظيمة فهو الملجأ والملاذ وهو العزة والكرامة. وقد علمنا الإسلام أن حب الوطن من الإيمان وأن الدفاع عنه واجب شرعي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل دون أرضه فهو شهيد فلا كرامة لأمة بلا وطن ولا عزة لشعب بلا أرض يحتمي بها ولا رفعة لقوم لا تدافع عن استقلالها. أيها الأحبة، إننا اليوم نحتفل بيوم الاستقلال، يوم له مكانة خاصة في قلوبنا، فهو اليوم الذي استقلت فيه باكستان من استعمار البريطاني ومن الهند. الكرام، إن يوم استقلال ليس مجرد فيه يوم فرح واحتفال. وأخيرا أسأل الله أن يحفظ باكستان وأن يوفقنا جميعا لخدمة ديننا ووطننا. والسلام عليكم.